guys، كيفكم؟ صباح الخير، مساء الخير. so مثل ما شايفين شعراتي كيف صايرين هيك عاطين. خلوني اورجيكم اياها من ورا، بس قولوا ما شاء الله. so اول مرة بحياتي بعرف اسوي شعري بهاي الطريقة، والمرة الجاية بس اسويهم رح اعملكم tutorial، لانه يعني ما شاء الله بعد ما قصيت شعري صار كثيف، بس ما كنت عارفة كيف ابين الكثافة تبعته. فهلا حاولت شوي شوي اتعلم، واكيد لبعدين بعرف بصير اعرف اسويه اكثر. so حتى الغرة ما شاء الله ال volume كتير حلو، بس رح اثبت الغرة لانه لسه ما ثبتها. هلا ماما اذا شافتني هيك عم بلعب بالغرة بدها تذبحني، لانه بضل تقلي اتركي شعرك. okay، so عندنا حفلة ورايحين، كتير متحمسة ورح اورجيكم ال outfit. so ال outfit عبارة عن هاي البلوزة وهذا البنطلون ال low waist، ما حبيت كتير البس high waist، shoes اسود، و هاي الشنطة ال silver، بما انه هدول silver بالبلوزة فيمكن هاي اول مرة بلبس silver، حتى الحلق silver. وال make up كالعادة حبيت اعمله هيك simple مشان ما يروح وما يتكتل وما هيك، يعني عرفتوا انه حفلة وهيك رح تكون وقت طويل وهيك. ف oops، بدي اجيب ماما تنقذني. so اعطوني رايكم بال look. cute. okay، رح اصور لكم فيديو انستغرام وارجع. يا سيدي حقلك بالتفصيل طيلة يومي شايفة ما بيني وبين اشعل النار بقلب لو ناده لحتى غيري. بعيون الحب فيها واضح، يخبرني رب الملامح، شو بدي لك بس خبرني انا بجمال طاير. شو رأيك يا ستورة نلف الدنيا وندور، شط وبحر وأمور، يا أحلى وردي بحاكور، وآخد غمرة صغيرة ونسافر سفرة سفورة، شبر ونص نضيع الدنيا طالع من الصنفورة. شو رأيك كزدورة نلف الدنيا وندورة، شط وبحر وأمورة، يا أحلى وردة بحاكورة، وآخد غمرة صغيرة ونسافر سفرة سفورة، شبر ونص نضيع الدنيا طالع من الصنفورة. وصلنا ومعي احلى بنت بالعالم، ثاني احلى بنت بالعالم بعد ماما. بعد انتي. الله يسعدك لين. شوفوا لي الاناقة واللباقه والجمال والحنان والهاي. صار لها 3 ايام عم تغطي علي، قلت لها مشان الله يا لين اعطيني فرصتي، مشان الله، يعني حاب اشتقت اشوف حالي حلوة، مستحيل بطلت اوقف حدك، social distance. المهم بيت فستق، هاي ماما علمتني اياها، هاي معناتها انه نحن كثير بنجامل بعض، بس نحن والله مو مجامل، هذا واقع. خذوا لنا صورة على قولة ريم. بس خلص، شكرا. اخذوا ولا بحس. okay، هاي ال tickets معنا وداخلين وكثير متحمسة. already مبلشة الحفلة، كالعادة متأخرين، فهاي ناطة زعلانة شكلها. اوه، شو رايكم بالشعرات؟ please guys، ما شاء الله والله يعني حسيتوا كثير حلوين. فخليني اورجيكم شو الاجواء. ما شاء الله الاجواء مغيمة بالموبايل. wait، so جينا ناخذ هاي ال bracelet. احط هون ولا هاي بتمشي مع ال vibes. احط هون؟ هون المسرح، حطيها على اليسار بحس. هلا سكون، مغني اسمه سكون. لانه عنده شيء يحكيه، لانه عنده شيء وصله، هذا اللي بينجح. يا ليل ويا العين من بعدك عمر ما هوي. شو نايم الجمهور؟ لا عن جد نايم الجمهور. مرحبا مرحبا. جيناك جيناك. ابوك الصغار سوا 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 جيناك بيا الوجع خلي رجع النور بيا وطفى حنون وما ليكي جفا دكتور بيا الوجع راح بيا رجع والنور بيا وطفى حنون ما ليكي جفا. رميتني من حصاني ويا حبيب انا خيال، خابوك الصغار ويا ويل شوفوا رميتني حصاني ويا حبيب انا خيال، خابوك الصغار. دكتور بيا الوجع راح مالي رجع والنور. سير وخلني فيه رشة والعتب. يلا روح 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 وتهون يا قلوب لو خان رمل الارض تروح بتهون، لو رجعوا للفائد داير بتهون يا قلوب لو خان رمل. والله على عيون الزين وعيوبك سكيت الغين، لما العالش رافق دروبي كان فتح حروف مرة ثانية وتروح يا قلوب لو خان رمل الأرض تروح ندوب، لو رجعوا للفائد بتروح. تقتلني هالنظرة شو هالعيون. اعتبروا حالكم تامر حسني بقى. يا قلبي انا إلى الحزن يا عبودي العين بعدك حدا ما في حدا يستاهل نور العين. جمال الكون يغمرني حبك واللي عم حسه شعور، ما اشوف عينيكي والله بغرق بدور، ما اشوف عينيكي والله بغرق بدور. غير هي خلاص انا بقول لا لا لا. يا ضي القمر عودي وردي على الأطفال، يا ضي القمر عودي. يا ليل ويا العين من بعدك عمر ما هوينا، عمر يا العين ايديني بنظرة زوينة. يا ليل ويا العين من بعدك عمر ما هوينا، عمر يا العين يقتلني. طب عد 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 يا ليل ويا العين من بعدك عمر ما هوينا، عمر يا العين يقتلني بنظرة زوينة. يا ليل ويا العين من بعدك عمر ما هوينا، عمر درب لا مشاعر اللي بيته كل شي اساسا تحكي عني برضا كل الاسف. كل الجمال يفديك حق الله. اذا بتسافر لا تفعل خدمة التجوال وتنصدم.